البابا ياخذ شرفه يوم جمعه. يلا. تفضل. شلونك بابا؟ هلا بابا، هلا حبيبتي. ها بابا، ايش رايك عين؟ بابا اليوم نروح الشريفة. ان شاء الله. يوم جمعه. ان خير الدين، وانا ما عندي شيء ومبدل ان شاء الله. يلا بابا. خدمتكم، وانا هسه جايكم وهاي. ابويا بكل وقت عمر مضيفه، معروف ابويا بكل وقت عمر مضيفه، بنت الامام المجتبى انا شريفه، بنت الامام المجتبى انا شريفه.